فهمتني؟ فيه مثلا فيها كيلو تاع بصل نقطع هكذا، شوف نقطع هكذا، فيه حبه بطاطا، فيها ربطه تاع واسمو شيش مقطع، و فيه le curry، فيه شوية حلبه، وهذا الموز هذه باك على حروريه شويه. الموز ما عندها حارة وحلوه، واحد النوع تاع الفلفل الحلو وما شوية حار. كان ما عندك فيها حبه بيض، حبه بيض هاي ليك حبه بيض هذه لا. ودركا نخلطو ومن بعد نديرو الملح. دركا نديرو الملح، الملح selon le goût كل واحد كيفاش. باش بالعاني درتها دركا باش بعد يطلق الماء. Panier d'oignons au curry هكذا. دوك نخليها باش نقولوا حنا مارينا واحد سويعه هكذاك. L'entrée هادي زيت extra vierge، ما شاء الله، ما والله غير مولاها ما على بالوش، ماشي قال زعما publicité ولا، انا طيب بها وبنينه بزاف ما شاء الله وخلاص، وربي يرزقه ان شاء الله. هذا c'est un poulet fumé avec un épice fumée, hein. C'est pas هو ماهوش fumé، بصح épice fumée. شوف مازال بصح نقصو هذا مع الاول يكون قاصح، النار قاصحة، ومن بعد غير ديروا لداخل واحد 2 minutes، نقصوا لها moyen باش ما تقلناش من برا من داخل الخضرة، parce que فيها البطاطا وفيها البصل وهذوما. C'est un goût fait le curry un peu spicy, légèrement حار. C'est vraiment chaud. فيها فايدة، فيها الحميصة مرحية، بيض، البصل، البطاطا رقيقة مقطعة، و le curry، فيها شوية حلبة غبرة. لا vraiment حاجة ما شاء الله. Normalement هذه زعما نقولوا حنا entrée ولا ديرها مع mariné، مع كاش poulet mariné معاها، ما تاكلش الخبز، تاكل هذه تشبع. حاجة fumée فيه. هذا شغل طايب فيه العكري fumé، بصح هذا mélange تاع ال fumé تاعها spécial. هذه يعيطوا لها spicy fumé، هذا légèrement من الفوق. Spicy fumé مكسيك مالا. Spicy. بزاف spicy. هذا spicy fumé. هاي ما نعطيني الكيس هذا نقصاتو الحرارة. نقصاتو الحرارة هذا. نحب حاجة حارة. كاين، انا نزيد لك معاه.